السلام عليكم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة مصطلحات فوكابولير. الدرس ديال اليوم هو مواد الغذائية بالفرنسية les produits alimentaires en arabe. donc غادي نتكلموا على المواد الغذائية وإن شاء الله غادي نكون مقسمها إلى أجزاء. إذن على بركة الله نبداو. بسم الله. les produits laitiers منتوجات الحليب أو المنتوجات اللي عندها علاقة بالحليب كنسميوهم les produits laitiers. عندنا le lait الحليب le lait le fromage الجبن. بالدارجة المغربية كنقولوا الفرماج نيت. then le fromage le fromage le beurre الزبدة le beurre les œufs البيض les œufs. ملي كتكون عندنا بيضة واحدة كنقولوا لها un œuf. كنطقوا هذيك اف في الاخير un œuf. ولكن ملي كيوليو بزاف ديال البيض ما كنطقش هذاك الحرف في الاخر اف، كنقول les œufs. غلط نقول les œufs، لا. إذن البيض هو les œufs. les sucres. دابا غادي ندوزو الجزء الثاني اللي غيتكلم على السكريات les sucres. يعني المواد اللي عندها علاقة بالسكر بحال أو مثل السكر نيت. لو سكر هو السكر بأنواعه. لو سكر le sucre la confiture المربى وبالدارجة كنقولوا confiture بحال الفرنسية la confiture la confiture la confiture la confiture le miel العسل le miel le miel العسل le chocolat شوكولاتة أو الشكلاط بالدارجة le chocolat le chocolat les huiles. دابا دزنا الفقرة الثالثة عندها علاقة بالزيوت وأنواعها. الزيوت بالفرنسية هما les huiles. الزيت بالفرنسية هو l'huile.
والجمع ديالو يعني بزاف ديال الزيوت كنسميهم لي زويل. لويل فيجيتال، الزيت النباتي. لويل فيجيتال، لويل زيت، فيجيتال نباتي. لويل فيجيتال، لويل فيجيتال. لويل دوليف، زيت الزيتون أو زيت العود بالمغربية. لويل دوليف، أوليف هي الزيتون، أوليف هي الزيتون، لويل هي الزيت، إذن زيت الزيتون. لويل دوليف، لويل دوليف. ويل دارغان، زيت أرغان اللي معروف عندنا في الشجرة ديالو في المغرب، زيت أرغان. لويل دارغان، لويل دارغان. هاد الزيت الأرغان كيصلح الأكل والتجميل. ويل دو كوكو، زيت جوز الهند. كوكو هو جوز الهند، زيت هي ويل، إذن ويل دو كوكو، l'huile de coco. ندوزو للفقرة التالية كتكلم على اللحوم الحمراء بأنواعها. les viandes rouges. viande هي اللحم، rouge هو اللون الأحمر، إذن les viandes rouges اللحوم الحمراء. les viandes rouges، les viandes rouges. عندنا لحم البقر كنسميوه لو بوف، بوف او كنطقوها او، لو بوف. لحم العجل لو فو، او لو فو. حاولوا تنتبهوا للنطق، او لو فو، فو. لحم الخروف لانيو، انيو، لانيو. السجق كنسميوه بالفرنسية سوسيس، سوسيس. بالدارجة كنقولوا سوسيس، الدارجة المغربية سوسيس، حيت أغلبية الكلمات عندنا في اللهجة المغربية جاية من اللغة الفرنسية. سوسيس، سو سي س، سوسيس، سوسيس. ستيك كلمة جاية من اللغة الإنجليزية لانجلي. شريحة اللحم، شريحة اللحم كنسميوها ستيك، ستيك.
foie, le foie, الكبد, le foie, foie. دابا غادي ندوزو للدواجن. شفنا دابا اللحوم الحمراء، دابا غادي نتكلموا على الدواجن، لي فولاي، الدواجن، لي فولاي، لي فولاي. لو بولي، الدجاج، le poulet، الدجاج، le poulet، le poulet. le coq، الديك أو بالمغربية الفروج. le coq، le coq. la dinde، الديك الرومي أو بالدارجة المغربية كنسميوه بيبي. la dinde، la dinde، la dinde. le perdrix، الحجل أو الحجل بالدارجة المغربية كنسميوه الحجل، كنصيدوه بزاف. donc le perdrix، le perdrix، le perdrix، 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 le perdrix. le canard، البطة، le canard. دونك هاد الطيور اللي كنتكلم عليهم كنتكلموا على اللحوم ديالهم، حيت حنا دابا في الفقرة ديال اللحوم. le canard، البطة، le canard، le canard. l'oie، الإوزة، l'oie، l'oie. le pigeon، الحمام حتى هو كيتكر. le pigeon، le pigeon، le pigeon. الآن غادي ندوزو الفقرة ديال البواسون، السمك. فقرة نتكلموا فيها على أنواع ديال السمك. بطبيعة الحال ماشي جميع الأنواع، ما يمكنش ليا نتكلم على جميع الأنواع، جميع اللحوم وجميع المواد الغذائية في فيديو واحد، وبالتالي كناخذ غير الأشياء المهمة اللي كنستعملوها في أغلب الأحيان. donc le poisson، السمك، le poisson، السمك. sardine، السردين. طيب بالدارجة المغربية كنقولوا السردين. sardine، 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 sardine.
كالامار حبار، بالدارجة المغربية كنسميوه غير الكالامار. كالامار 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 كالامار. كراب السلطعون، كراب كراب كراب. كروفيت قرديس او الجمبري، او اصدقاء ديالنا المصريين كيقولوا ليه الجمبري. اذا كروفيت كروفيت. وتحية الأصدقاء ديالي من مصر. كروفيت كروفيت. طون تونة أو طون بالدارجة المغربية. طون طون. les huîtres المحار. les huîtres les huîtres les huîtres. الآن غادي نتكلموا على التوابل، الفقرة ديال التوابل. التوابل بالفرنسية هما les épices épices les épices. بالدارجة المغربية كنسميهم العطرية les épices. عندنا الملح هو le sel sel هو الملح sel. poivre إبزار poivre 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 le poivre. cumin كمون cumin cumin le cumin كمون. بابريكا فلفل أحمر أو تحميرة بالمغربية كنقولوا تحميرة، بالفرنسية بابريكا بابريكا بابريكا. كركمة الكركم كركمة أو الخرقوم بالمغربية كركمة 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 كركمة. cannelle قرفة cannelle cannelle
cannelle cannelle. Le gingembre الزنجبيل أو بالمغربية كنقولوا ليه السكينجبير، بالفرنسية gingembre gingembre. Gingembre gingembre gingembre. الآن كنظن هذه آخر فقرة وهي اللي كتعلق بالمخبوزات والحلويات. boulangerie et pâtisserie. boulangerie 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 et pâtisserie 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 pâtisserie. Donc boulangerie et pâtisserie. Le pain الخبز. Le pain le pain. باغيت واحد النوع ديال الخبز. هنا غادي سأريكم بعض الصور للحلويات والمخبوزات وأسمائهم باللغة الفرنسية. باغيت هي هاد الصورة اللي كتشوفوها، الخبز طويل. باغيت باغيت. pain de mie pain de mie pain de mie pain de mie. toast كلمة جاية من اللغة الإنجليزية من الأنجلي. toast toast والخبز المحمص باللغة العربية toast. croissant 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 croissant. pain au chocolat pain au chocolat pain au chocolat pain au chocolat. Schneck Schneck Schneck. brioche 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 brioche. millefeuille millefeuille. كلمة ميل بالفرنسية كتعني ألف، العدد ألف، وفeuille كتعني ورقة
إذن بحال بالعربية بغاو يقولوا 1000 ورقة. هنا كيتكلموا على ديك العجينة المورقة. 1000 feuilles. 1000 feuilles. 1000 feuilles. Tartelette. tartelette. التصغير ديال لا تارت، التصغير ديال كلمة لا تارت. دونك لا تارت كتكون هذيك الحلوى كبيرة، وهاد القطع الصغيرة كنسميوهم تارتليت. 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 وها قد وصلنا لنهاية درس اليوم. ديما كنوصيكم وكنأكد لكم على النطق والنطق السليم غادي يجي مع التكرار ومع السمع الجيد، انتباه، والتكرار ثم التكرار. إذا نستمع الكلمة مزيان، نستمع جيدا الكلمة كيف أنطقها، كيفاش كنطقها، ونعاود نستمع ليها وننطقها نعاود ننطقها حتى كنت نتحكم من المخارج ديال الحروف. ملي كنتحكم فيهم، كنتحكم في المخارج ديال الحروف، كنقدر ننطق بطريقة سليمة وصحيحة. كما العادة كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس، وما تنساوش جيم، اعجاب، لايك، اشتراك، سبسكرايب، سانسكرير، تفعيل الجرس باش لكي يصلكم كل جديد، فيديو جديد. وفي الاخير بارطاجيو نشروا الفيديو، الله يخليكم، لتعم الفائدة. وما نكرهش تخليوا لي التعاليق، وضعوا الملاحظات ديالكم، اقتراحات او طلبات بالنسبه للدروس القديمه عفوا الدروس القديمه، وشي دعوه من القلب ورحمه للوالدين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.